قصيدة ردت انزلها يعني بعد محرم، سمعها جبار رحمه الله عليه هو وكاظم جوية، فكان كل يوم يخابرني يقول لي سمعني اياها، وقال لي استاذ ليش ما تنزلها؟ قلت له والله منتظر محرم، بعد محرم انزلها اكراما لجبار. اشلع ماسد والغيهن الفتحات الكانن بو بمس ما سدهن ابنيهن ولزمهن سرى باب العدل والطيب التسامح والصلح اولهن الغيهن. الحصلته شنو من كان من شرعات اتمنى يفهمها البعض. ملح ما دام نقلب عيونهم وقحات شبيه وين وجهي القهوة تثنيهن. الزم للدرب حد ما يجي الدوار القمقم والدلال قبال اخليهن، وما الزم سعر شراي مو شراي ابد ما عامله شي الطين الطين.